أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الذين يبلغون رسالات الله ويخشونه ولا يخشون أحدا إلا وكفى الذين يبلغون رسالات الله ويخشونه ولا يخشون أحدا إلا الله.
ما شاء الله. ما وكان الله بكل شيء عليما وكان الله بكل شيء ما شاء الله. ما وكان الله بكل شيء ما شاء الله. وكان الله بكل شيء سبحان الله. يا يا
سبحان الله سبحان الله اذكروا الله ذكرا كثيرا سبحان الله وسبحوا سبحان الله बढ़िया याद سبحان الله سبحان الله وكان سبحان الله سبحان الله وكان بالمؤمنين رحيما سبحان الله وكان بالمؤمنين رحيما تحيتهم
सुभान अल्लाह दिल खुश थी। सुभान अल्लाह या सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا सुभान अल्लाह وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا सुभान अल्लाह المؤمنين सुभान अल्लाह وبشر المؤمنين بأن لهم من الله فضلا كبيرا सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر सुभान अल्लाह والسماء सुभान अल्लाह وأقيموا الوزن بالقسط
سبحان الله سبحان الله فبأي آلاء ربكما فبأي آلاء ربكما تكذبان سبحان الله الله سبحان الله الله صدق الله العظيم وصدق